بكم ومرحبا بكم من جديد في وصفه جديده لازاله السعال وهذيك النزله اللي كتكون عندنا. هنايا عندنا اضراس من الثوم. غادي نصاوب لكم واحد الوصفه لمعالجه السعال او السعله وهاد النزلات ديال البرد اللي كاينين دابا. تروى ارواح وبنادم السخانه كتكون طالعه. هاد الوصفه سهله البنات، غادي نقدمها لكم. انا كنصوبها دابا، واخا كنصوبها في الليل. قبلوا على هذا الفيديو. من بعد ما نقينا واحد الفصوص ديال الثوم، درنا فيهم واحد شويه ديال الماء، سلقناه مزيان حتى يتسلقوا لينا داك الفصوص ديال الثوم. من بعد نوريكم طريقه من بعد عاد نكملوا الوصفه. هاد الوصفه كتحيد السعال وكتحيد ديك النزله ديال البرد. خليو داك الثوم حتى كيبس في داك الماء ديالو، يعني بداك الكاس او نصف كاس ديال الماء كنخليوه يبس مزيان. من بعد عاد نكمل معكم الوصفه. حتى كيبس في هذاك الماء حيدنا من هذاك الماء، كنديروا شويه ديال زيت الزيتون وكنخليوها طيب غير واحد 5 دقائق غير بما بحال اللي كتسخن. وعاد كنضيفوا ليها العسل يكون طبيعي ولا العسل الحر اللي عندكم. دابا كنضيف لها واحد الملعقه ديال العسل وكنخلطها وكناكلها حتى كنجي نعس عاد كناكلها، يعني حتى كندخل في الفراش وكندير واحد المعلقه او معلقه ونص على قد الجهد ديالي. يعني كتكال سخيخنا. هذه هي الوصفه ديال اليوم. يعني سمحوا لي راه ما كنتش اولا غادي ندير هذا الفيديو، ولكن للافاده والاستفاده انا درته. هذه اللي ازاله السعال والنزله اللي كتكون عندنا في هذا البرد.